Azul fellawen, السلام عليكم ورحمة الله. Bonjour tout le monde, مرحبا بكم جميعا. Welcome everybody. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي سيما كوك بوك. واليوم جبت لكم la recette تاع مقارون les pâtes في 5 دقائق ينداروا وبنان بزاف، وهما اللي هما à base de tomate والجبن الفيتا. Vraiment ساهلين بزاف، بصح البنه ما نحكي لكمش. L'essentiel، الا ما عندكمش les tomates، هذوك les tomates صغار، عوضوهم les tomates normales. L'essentiel تكون la tomate بنينه وحمراء و bien juteuse. نخليكم مع تفاصيل الوصفة ونقول لكم فرجه ممتعة ونلتقي بعد قليل. واش رايكم في la recette تاع اليوم؟ Je suis sûre et certaine كي تجربوها تعجبكم، وما تنساوش خلوا لي les commentaires une fois تجربوها وقولوا لي رايكم فيها. و vraiment البنه assurée، و en plus dans 5 minutes، le temps اللي غلاو les pâtes تاعي ودابت la tomate كان واجد le plat، والبنه بنه تاع بلا ما نزيد فيها تاع les restaurants italiens، vraiment vraiment هايله، جربوها وما تندموش. L'essentiel نقول لكم شهية طيبة ودمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم.